شيخي أنا طلعت مشوار مع شاب غريب، حرام ولا حلال؟ أكيد حرام، تروح على النار. طيب شيخي إذا طلعت معك أنت يا ملعونة عينك عالجنة ما هيك؟ أبراد شو حكمة اليوم؟ هذا السليم من بعد عني الحريم. اي نعم. يا أخي عايزة كذبت عليك ودي؟ أكيد يا عمي. أنا ما اسمي سارة. لكن شو اسمك؟ أنا اسمي خالد، مشكور على الايفون.